أعزائي المشاهدين، عزيزاتي المشاهدات، حصتكم راب نيوز كما العادة راها بدات. البارح في الليل في المنام جاني cauchemar، فطنت ريقي ناشف ونعرق عرقة bizarre. قلت نشرب الماء ونضرب فيها دوش خفيف، لقيت السبالة مقطوعة من les nerfs بغيت نجيف. وليت باش نرقد زعفان وقلبي مدمر، حتى نسمع المخلوقة الجلمة نوض تعمر. على بالي عرفتوا علاش غادي نحكوا اليوم، مشكل المياه غادي نديروا عليه ال zoom. كيما عودناكم راب نيوز الهضرة قليلة، نروحوا نضربوا طلة المراسلنا السي بوسطيلة. رفت الجيري كانوا تالفة، الشيبانية راها حالفة، قالت لي جيب لي المخيمة غادي نتنرفة. كمان راها ناشفة، رفت الجيري كانوا تالفة، الشيبانية راها حالفة، قالت لي جيب لي المخيمة غادي نتنرفة. الماء مقطوع في الحومة صافي يومين، قطرة ما كاش باش نغسلو الماعين، رفت الفيديو باش نسقي نشقى العين، البنادم خاصها دوش بيطانا راهم غاملين، الدعوة راهي مأزمة من راهم يقطعوا في الماء، خوتي صاي ما بقات حشمة، حتى انه ما بغاتش تطيح من السما. يا حلو يا ودير العشان، يا حلو برد يا عطشان، يا حلو يا حلو باش تتبرد يا عطشان. Again again. نوض نوض جا الماء نوض تعمر، راني نسمع في السبالة راها تصفر. عمر ال bâche d'eau زيد الباسينة، كيسان المغارف وطباصة في الكوزينة. أزمة كبيرة ما عندك ما تكوفري، ما عندك ما تغطي، الشعب راه يسوفري. أما الآن معنا اتصال، ليك الكلمة vas-y تكلم باختصار. يا خوتي قطعونا المياه، خرجونا نتيرو كي الرياح، ما يبغوش الناس ملاح، صاي غادي نولي نقباح. يقطعوهم من يجيب القطرة، ما في بلادي عنده la couleur صفرة، البنا بركوكس وحامي حريرة، تشربه تحكمك الكوليرا. C'est vrai يا خويا عندك الصح، الماء قليل وما كاش اللي حيرني بصح. هادوك الشركات اللي خدمتهم des Allemands، صرفوا عليهم ملايير وجابوا les Allemands. بصح المشكل غير هو راها تزيد تنشف بالقوة. مازلنا بالجيريكانا، مازال عندنا citerne في الدار، مازلنا بالسيمانة نستنو الكاميو تاع التعمار. مازال نقارع الجار اللي تحتي يبلع العين باش الماء يلحق لي. Problème كبير ال responsable شكون؟ Vas-y تكلم اهدر وقول. خليني قادرك راب نيوز، راك تتهم فيا بال fake news. من 2012 ما زدنا في الماء، en plus la livraison حتى للحومه. حبس حبس شارك تشكل عليا، راني نحكي على المياه الجوفيه، على الغاز الصخري اللي كاين في الصحراء، وعلى الماء اللي راهم يسقوا به الخضرة. كيما تعرف بلادك غنية، الغاز والبترول والثروة المائية والغاز الصخري حاجة عادية، ما ينشفش الماء دير الثقة فيا. اما فيما يخص اللي يسقوا الخضرة، مليون بروسي بالورقة الخضراء. راب نيوز غادي نعاودها لك، كمل خدمتي ومن بعد نلهالك. علاش تلهالي؟ شاراني ندير غير كمل خدمتك دير التغيير، ديروا سدود توفر المياه، تغبنوا فينا لياه لياه. توحشت ندوش نغسل ونشلل، بلا ما نخاف يروح الماء بلا ما نكمل. اعزائي اليوم حلقة spéciale، معنا بطل العالم في رفع الاثقال. شراك تقول انا ماشي رياضي، هذا غير البيدو والتعمار به غلاظيت. طلعت ال biceps و torse وزيد ال mollet بيني وبين التحمال تاع الماء love story. الله يرزق الطيب حبيبنا، جماعة ياك نفهموا باللي حنا تاني غالطين تاني خسروا، كاين بزاف اللي ضلوا في النعمة يبدروا. يليق نفهموا باللي بلا الماء كلشي يموت وحتى حاجة ما هي دايمه. اما الان نروحوا للشكايات كما عودناكم نحكوكم حكايات. جالما موضة تدوش، جالما جالما راك حامضها ولا دمه، وهابن عمي وجالما موضة تدوش، جالما جالما راك حامضها ولا دمه، وهابن عمي يا راك تطلق في ريحة الدرابيك، دير الشامبو وزيد الصابون ماذا بيك، يا راك غامل فيك ريحة السراديك، من نشمك تحكمني l'allergie. نوض دوش يا بن عمي راك تفوح، راك عارف انه يجي ساعة ويروح، وحك مليح واكد لي على ركابي. راهم كحلين يعافينا ويعافيه. جالما نوض تدوش جالما، جالما راك حامضها ولد ما وهاب عمي. وجالما نوض تدوش جالما، وجالما راك حامضها ولد ما وهاب عمي. نوض واش نوض نوض، راك غامل ابن عمي. حك غاية ديك الركبة راك خضورية ناطلك فيها ميديتي الصداع تي. إشهار. حفيور يا حفيور هيا إلى العمل، القدرون راه جديد هيا إلى الحفر. حفيور انتقبوها عند الديور. والآن في ركن قلبي وقلبك عند البوشي، اللي عقله راه مبوشي واللي قلبه راه مدوشي. تقدر تعبر ولا تقول ولا تبكي، كاع les sentiments اللي في الكون في الرخم مرتاح. بنت الجيران جاية ورفدة جيري كان، الخطوة بالميزان عندها مشي أمريكان. بنت الجيران جاية ورفدة جيري كان، خطوة بالميزان عندها مشي أمريكان. نشري لك citerne ما تشقيش تعمري الما، تستاهلي ماشي لا والله ما خسارة فيك. هاي كي درتي لي يما كي تحضري نولي عما، من الفرحة نطير في السما يا وراني مكولي عليك. بنت الجيران جاية ورفدة جيريكان، الخطوة بالميزان عندها مشي أمريكان. بنت الجيران جاية ورفدة جيريكان، الخطوة بالميزان عندها مشي أمريكان. أعزائي المشاهدين كما كنتوا تشوفوا معنا حصتكم راب نيوز واللي كان معاكم أنا. نشكر حسن الاستماع خوتي، نشكركم كاع. إلى ذاك الحين غادي نديروا اجتماع نهضروا فيه على الموضوع اللي غادي نطرحوه في العدد الجاي باش نتوما تسمعوه. خوتي راسلونا حنايا نشاوروكم على rapnews@gmail.com. ما تنسوش ديروا abonner و activer la cloche باش تكونوا à jour خوتي وما تراطوش. عندك la page officielle في الانستا والفيسبوك، دور الخوك بارطاجوا ما تبخلوش.